بس مش عايزه صوت. تعليمات. حاضر. صباح الخير يا بشير. صباح النور يا فندم. قلل الشخير يا بشير، انا مش عامله لك اللحميه 4 مرات، ما عرفتش انام منك. ايه ده؟ شرف، ايوه فكرينا نقل اوضته من الجراج لفوق السطوح مع الكلب. حاضر يا ماما. يلا. صباح الخير. بسرعه بسرعه. خلي بالك يا شرف، الراجل اللي عكسك زنفليه بالبوكس في وشه، واطلعي على الاسم وكلميني بسرعه. حاضر يا ماما. يلا خلي بالك. حاضر. ما تنسيش. حاضر. لا اله الا الله محمد رسول الله. يلا يا بنات، فلوا صدركم. يلا يلا فلوا صدركم. يلا يلا يلا. امنهم امنهم. على مهلك. يلا يلا مفيش وقت. طلع يا ماما. تمام يا فندم، البنات في البوكس. كويس، انا شايفه وانا مش شايفه ولا ايه؟ يلا امن انت المداخل يلا والمخارج والمنور. يلا بسرعه ما تنامش. حاضر. يا بختك. يلا بسرعه. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلنا على الله. حاضر يا ماما. يلا يا امانه. عندك شكلي كده وانا نازله من البوكس على اساس ان انا هنزل من الليموزين يعني. ناوليني الشنطه. حاضر يا ماما. اتفضلي. استني يا عديله. يا امانه المدرسه قدوه. اهو. امانه. نعم. زي ما اتفقنا التعليمات، مفيش ضحك، وشك زي الكلبشات. بصه في السبوره يا بنتي، انتبهي لي انا. سيبك من الناس اللي ماشيه دي، سيبك منهم. اي مدرس يشد معاكي ناعم، ممكن بريه، ممكن استيك، امسحي بيه بلاط الفصل. اطلعي على الاسم، اعملي له محضر وكلميني. حاضر يا ماما. يلا شدي ومدي. خلاص يا ماما خلاص. اتفضلي امشي امشي امشي، محدش شايفنا. امشي. ماشي. ايوه بس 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 هنا. حاضر. خدتي تعيينك يا بنت؟ ايوه يا ماما. بقولك اي شاب يشد معاكي ناعم اديله كف في وشك. خلاص يا ماما حاضر. يلا باي باي. مفيش ضحك. حاضر. وشك ما يضحكش زي الكلبشات. حاضر يا ماما. امشي يا تامر شد.